شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. الحمد لله. هناك من صام معنا العام، تذكرون لا زالت بقع سجودهم في المساجد تشهد. أين هم؟ ما صاموا هذا العام. هل لديك ضمان من الله أن تبقى للعام القادم لتصوم؟ لا. العلاج أن تصوم هذا العام صوم المودعين، صوم من لا يدرك بعد هذا العام صوما. أنا لا أتفاءل عليك، صم، وليصم قلبك ويصم بطنك وجوارحك، واسأل الله جل وعلا حسن الختام، فإن المقابر امتلأت في حوادث سير وأمراض خطيرة وسكتات مفاجئة، ورحلوا يا رب اجعل قبورهم جنات يا رب العالمين. فاستعد للقاء الله بصوم جميل، فإن رمضان إلى رمضان كفارة لما بينهما إذا اجتنبت الكبائر.